فلوق الهوات وانا في ال terrain د الادارسه وانا نتلاقى غارناتشو، ضارب عليا التيشيرت ديال بيكاتشو. هذا الحكم رضا اليوم راه حاكم في الكوبا ديال ري اللي فيها غير نصوصه وضرب وجري. فالبوينا والوليدات راهم واجدين وعلى هاد الكاس اليوم عوالين. وهنا حصلت فالبوينا كيرشي في الحكم، قال له القضية راه فيها الحولي. اراك على اللقطة ديال المنتخب واراك على القتلة والكرينتا، والحكم داير زعما راه ما شفتكش من طحتي انت. ودغيا تماركاو الاهداف، حتى هذا قناص عنده الاهداف داكشي ديال بولفاف. الحسن تحاسن غير تيقتل فيهم مساكن، والله ما تيتفاك مع بنادم بالله. وهنا تحاسن تعصب. واحد وحافظ خاوز فكريا يزيد بقى واقف. voilà اخي حسنا ماشي مشكل اخي. انا راني كنت مع يوسف. وينكي وينكي بلغ الهوات.